Salut tout le monde, j'espère que vous allez tous bien et j'espère que votre préparation se déroule dans les meilleures conditions. Alors, la vidéo تاع اليوم راح يكون على لو تكست argumentatif. راني درت لكم واحد الريزومي يجي كاع على لي برونش ومام سهل وان شاء الله يعجبكم ويكون مفهوم وتفهموا عليا. بون بلا ما نطول عليكم تابعوا معايا. بون الحاجة الأولى، وش معنى لو تكست argumentatif؟ معناها النص الحجاجي. النص الحجاجي هو النص اللي يكون فيه أدلة وحجج باش نقنعوا القارئ، ولا نقدروا نقول له لو ديبا ديدي. ما معنى هاد الكلمة؟ معناها نحكموا على فكرة معينة، نديروا الحكم على فكرة معينة. بون الحاجة الأولى نحلو لو تكست نتاعنا. باش نحلوه نلقو فيه شحال من حاجة وشحال من عنصر. العنصر الأول اللي هو لو تام. لو تام اللي هو الفكرة أو الموضوع، ونلقوها توجور في المقدمة. الحاجة الزوجة اللي نلقوها اللي هي لاتيز. وش هي لاتيز؟ هي الرأي تاع هذا الموضوع والرأي تاع الخاص بهذه الفكرة، ونلقو دايما بادية بأ مون افي ولا بور موا ولا موا بيرسونيلمون اكسيتيرا. الحاجة الزوجة اللي نلقوها لونتيتيز. لونتيتيز وش هي؟ هي الرأي المعاكس. كاين رأي في موضوع ونديرو الرأي المعاكس. وش نلقو؟ هاد الباراغراف باش تبدا بسوبوندون ولا بمي ولا بأور اكسيتيرا. الحاجة الأساسية اللي نلقوها في لو تكست argumentatif اللي هي الحجج والأدلة. الحجج والأدلة لي زارغومون معناها يكونوا دي زافونتاج، يكونوا حجج مقنعة ليسونسيال باش نقنعوا القارئ بهذه الفكرة. ومن بعد نديروا خاصية الإقناع اللي هي convaincre، نقنعوا بهاد الشيء اللي رانا نقرأ عليه. والحاجة الأخيرة دايما نلقوها في الخاتمة اللي هي persuader. ما معناها؟ معناها كاع النتيجة النهائية والنتيجة الأخيرة. هذا هو الجزء الأول اللي لازمكم تعرفوه على لو تكست argumentatif والخاص بالنص. الحاجة الزوجة اللي لازم نعرفوها هي لو ديبا. لو ديبا معناها الكاتب يكون pour هاد ليدي ولا كونتر هاد ليدي. بون نبدو بوغ ليدي. معناها لي زيدي يكونوا عبارة على دي زافونتاج، معناها عبارة على فوائد. هي الفكرة تكون عبارة عن فوائد. ولي بيرسون يكونوا عبارة عن ديفونسور. ما معنى ديفونسور؟ معناها الأشخاص يكونوا عبارة عن مدافعين في هذه الفكرة. من نشوفوا لو ديبا كيما هاك نعرفوا بلي هاد لو تكست راه بور هاد ليدي. الحاجة الزوجة وين تنعرفوا الكاتب راه كونتر هاد ليدي. بون لي زيدي يكونوا عبارة عن دي زانكونفينيون، معناها يكونوا عبارة عن أضرار. ولي بيرسون يكونوا دي زوبوزون. ما معناها؟ معناها معارضين. الأشخاص يكونوا معارضين لهذه الفكرة. من نقول لي بيرسون معارضين وليدي تكون عبارة على أضرار، نعرفو لو ديبا راه كونتر ليدي. الحاجة المهمة والأساسية في لو تكست argumentatif اللي هي لو ليكسيك دو l'argumentation. لو ليكسيك دو l'argumentation معناها المحتوى نتاع النص يكونوا فيه عناصر تدل على أن هذا لو تكست argumentatif. وكاين 3 عناصر أساسية ومهمة. العنصر الأول نلقو في لو تكست تاعنا لي فيرب دوبينيون. ما معنى لي فيرب دوبينيون؟ هي أفعال الرأي، نلقوها بكثرة. إذا كان النص بوغ هاد ليدي، معناها إذا كان النص مع هاد الفكرة نلقو لي فيرب دوبينيون je crois, je pense, soutenir que, affirmer que. وكان يكونوا ضد الفكرة نلقو ريبروشي، ريبليكي، بروتستي. هادو كاع يتسموا لي فيرب دوبينيون، معناها أفعال الرأي. يقدروا يقولوا لكم اون كاستيون خرجوا لي من لو تكست أفعال الرأي اللي هي لي فيرب دوبينيون. الحاجة الزوجة اللي هي لي زانديس دوبينيون، معناها علامات الرأي. العلامات اللي تدل على
رأي الكاتب في النص. Je trouve que pour moi à mon avis moi personnellement معناها الرأي الشخصي. نلقوهم هادو هما ليسيني نتاع لو تكست ارغيمونطاتيف. الحاجة الزوجة اللي هي لي زارتيكولاتور اللي هي أدوات الربط. دايما من خصائص تاع لو تكست ارغيمونطاتيف هي لي زارتيكولاتور اللي هي أدوات الربط. ونلقو زوج أنواع منها، كاين لي زارتيكولاتور كرونولوجيك و لوجيك. نعطيكم الفرق بيناتهم. لي زارتيكولاتور كرونولوجيك اللي هي دابور ensuite en effet puis enfin هادو يسموهم les articulateurs chronologiques. نلقوهم في بداية الفقرات ولا من بعد كل حجة أو دليل نلقوهم بادين بهاد les articulateurs. ثانيا les articulateurs logiques معناها la cause اللي هي السبب، جملة سببية parce que puisque car ولا جملة تكون عبارة عن résultat ولا نتيجة la conséquence donc alors par conséquence هادو هما لي سيني تاعها. ولا l'opposition هي جملة الضد نلقو فيها mais malgré cependant. ولا le but ما معناها الهدف من أجل pour afin que pour que etc. هاد الجمل هادو 4 جمل اللي هما لي زارتيكولاتور لوجيك نلقوهم بزاف في لو تكست ارغيمونطاتيف. كان يعطوكم اون كاستيون يقولك خرج لي لا كوز من النص ولا لا كونسيكونس ولا لوبوزيسيون ولا لو بيت، تلقاو بزاف لو تكست ارغيمونطاتيف. وهادو هما لي سيني تاعهم، هادو يليق تكونوا حافظينهم. ودوكا وصلنا للعنصر الاخير اللي هو لي كيستيون لي بلي فريكونتي اللي نلقوها بزاف لي سوجي نتاع الباك. راني درت لكم اقصى عدد من لي كيستيون اللي نلقوهم متكررين ومتداولين في لي تكست ارغيمونطاتيف في الباك. بون الكيستيون نيميرو 1 quel est le type de texte. هاد الكيستيون باش نجاوبوا عليها لازمنا نشوفوا النص تاعنا كي داير، وكان نلقوا فيه لي تيرم و لي ليكسيك دو لارغيمونطاسيون وكاع واش قرينا وديبا نعرفوا كو هاد لو تكست ارغيمونطاتيف. بون هادي ديالكتيك وين نقولوها اذا كان هاد لو تكست تاعنا فيه رايين مختلفين، معناها pour و contre en même temps. وكان نلقوا فكره فيها pour و contre en même temps معناها فيها لو تيز و لانتيتيز، نعرفوا هاد لو تكست ديالكتيك. الكيستيون نيميرو 2 اللي هي لوتور. يسقسونا بزاف على لوتور، اسكو هو حيادي اللي هي نوتر معناها ما يعطي حتى رأي، ولا فافورابل اللي معناها يكون مع الفكرة 100%، ولا ديفافورابل معناها يكون ضد هذيك الفكرة، ولا نيونسي. هاد الكلمة نيونسي معناها يكون معاهم لي دو. كاين ناتر فافورابل ديفافورابل نيونسي. الكيستيون نيميرو 3 يقول لكم كالي لا فيزي كومونيكاتيف. ما معناها واش هو الهدف من كتابة هاد النص. بون لازم تحفظوا هادي، تحفظوها. الهدف من كتابة هاد النص ولا كتابة ان تكست ارغيمونطاتيف هي pour convaincre et montrer، معناها نقنع لي ليكتور دو، وكتبوا الفكرة اللي مدوها لكم pour convaincre les lecteurs de، وكتبوا الفكرة اللي مدوها لكم. الكيستيون نيميرو 4 ثاني هي أساسية وتطرح بزاف في الباك. يقولوا لكم quel est le type de raisonnement suivi par l'auteur. هاد الكيستيون نلقو عندها إجابتين، واحدة فيهم تكون صحيحة. un raisonnement d'éducatif ولا un raisonnement indicatif. نعطيكم الفرق بيناتهم. ديديكاتيف ما معناها في النص تكون فكرة عامة ومن بعد تتحول في الفقرات الأخرى إلى فكرة خاصة. مثلا نديرو على التكنولوجيا
نحكو على التكنولوجيا هي عبارة على فكرة عامة، ومن بعد الكاتب يدقق في الانترنت ولا أي شيء من أشياء التكنولوجيا، معناها من العام إلى الخاص. العكس في الغيزونمون اندوكاتيف اللي هي من الخاص إلى العام، الكاتب يكون يحكي على الانترنت وفي الفقرات الأخرى يقلبها حكايات على التكنولوجيا. هذه هي الفرق بيناتهم. الأولى الفكرة تكون عامة وتتحول إلى خاصة، والثانية تكون خاصة وتتحول إلى عامة. تجيكم هاد الكاستيون: quels sont les temps dans le texte؟ وش هي الأزمنة اللي راها كاينة في النص؟ في لو تكست ارغيمونطاتيف كاين غي دو طون. لو طون الاول اللي هو لو بريزون دو لانديكاتيف، والزاوج لو كونديسيونيل بريزون. وين تنديرو هادي وين تنديرو هادي؟ لو بريزون دو لانديكاتيف اللي هي يكون موضوع صحيح 100% في وقتنا الحاضر. ولو كونديسيونيل وين نديروه موضوع مشكوك في امره ونحاولوا ننزعوا الشك منه. هذا هو الفرق بين هاد لي دو طون. وتشوفوهم ديجا تشوفوهم في النص، تشوفوا في النص على حساب لي فيرب. اذا لقيتوا لي فيرب محوله لو بريزون دو لانديكاتيف هذا هو لو طون المستعمل. اذا لقيتوها مصرفه لو كونديسيونيل بريزون هذا هو لو طون اللي نستعملوه. سيزيامون يسقسوكم اسكو لوتور سبجيكتيف ولا اوبجيكتيف. الفرق بين هادو زوج سبجيكتيف و اوبجيكتيف. سبجيكتيف معناها الكاتب موجود في النص وعنده رأي في هذا النص، واوبجيكتيف اللي هي الكاتب غائب وليس له رأي في النص. كاين علامات تدل على سبجيكتيفيتي ولوبجيكتيفيتي، نقروها مع بعض. لو تكست سبجيكتيف واش نلقو فيه لي فيرب دوبينيون بزاف اللي هي جو كروا جو بونس اكسيتيرا. نلقو فيه لي فوكابيلير بيجوراتيف اي ميليوراتيف. واش معناها لي فوكابيلير بيجوراتيف؟ هي لي فراز اللي تكون سلبيه، هي عباره عن كلمات ولا جمل سلبيه. وميليوراتيف هي فقرات او جمل او كلمات تكون ايجابيه. ونلقو لي برونون بيرسونيل، نلقو جو نو نوتر مون لو ميان لا ميان اكسيتيرا. هادو دل على الكاتب موجود. دركا علامات لوبجيكتيفيتي اي الكاتب ما عنده حتى رأي في النص وماهوش موجود. نلقو بزاف لو برونون انديفيني اون، نلقو هادي بزاف. لي فراز نلقوهم ديكلاراتيف اللي هي جمل عاديه تبدا بفعل وتنتهي بنقطه. هنا نلقو لي تورنير لا تورنير امبيرسونيل il faut تاني هادي نلقوها بزاف. عرفوا الكاتب راه اوبجيكتيف.